السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني حبايبي، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة يا رب. اخواني، كثير منكم يفكر كيف لو ابغى اسافر مشوار ابو ساعتين 3 ساعات 4 ساعات، ايش حسوي في الفروخ اللي عندي؟ مين حياكلهم ومين يجربهم والكلام ده؟ انا اديك الطريقة يا اخويا، طريقة سهلة وبسيطة وما فيها اي صعوبة. طريقه هي يا اخوان، انه انت خارج من البيت، مثلا عندك مشوار مكة، يعني على سبيل المثال، يعني انا في جدة بطلع مكة، حقعد لي هناك ساعتين 3 4 ساعات. طيب كيف اشيل الفروخ معايا ولا اخليها هنا ولا ايش السؤال؟ انا اقول لكم يا اخوان، الطريقة اللي انا استعملها، طبعا وانا خارج من البيت ايش اسوي؟ خلاص يعني زي ما يقولوا اشغل العداد، ابدأ احسب مثلا الساعة 5 العصر خارج من البيت، وناوي ارجع على الساعة 12 ان شاء الله، او الساعة 1 بالليل. فالطريقة هذه انا استعملها دائما، يعني خلاص الساعة 5 خارج من البيت، 5 إلا 10 5 إلا ربع مثلا، أفر الفروخ وأحطهم جوا الغرفة في الظلام، أو يكون شبه مظلم الغرفة، بس أنا أحطهم في الظلام. ليش أحطهم في الظلام؟ لأنه إذا حطيتهم في النور الطير حيكون صاحي، وما شاء الله تبارك الله حيكون حرك، يعني ما راح يقعد طوالي، حيقعد يلف ويجري ويلعب وزي كده ويتهضم الأكل بسرعة. يعني بدل ما الأكل يتهضم في 4 5 ساعات، حيتهضم في ساعتين. فأنا خارج من البيت إيش أسوي؟ بحط اللهم صل على محمد، بغر الفروخ، أقصد أكل الفروخ وأحطها في غرفة ظلام، أو جاي عليها نور بسيط بسيط، يعني نوعا ما، يعني لو الطير يبغى يتحرك يمين يسار فقط، يعني زي كده، احط الطيور في الظلام او في نور خافت جدا، واقول بسم الله واتوكل على الله، واروح اقعد 5 ساعات 6 ساعات 8 ساعات كمان، ما عندي مشكلة. ارجع والاقي الطيور الحمد لله بصحة وعافية، وما زال الاكل موجود في حوصلتها، الاكل يكون ما زال موجود في الحوصلة، يعني نص الكمية، قول مثلا تروح 3 أرباع الكمية اللي في الحوصلة، وزي كده. وسلامتكم يا اخوان، ما عندي شيء تاني اوضح لكم. فهذه الطريقة يعني اللي هي انا دائما استخدمها، وان شاء الله